بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ما شاء الله. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. الله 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 ما شاء الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم
माशाल्लाह قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله أحسنت